بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله هنستكمل مع حضراتكم موضوع جديد بس فيما يخص البريزد فريم. فالنقطة الأولانية Alignment Chart or Domograph Detailing اللي هو Effective Length Method ELM، دي هنستعرضها بسرعة. نمرة 2 Adjustment of the Column of Different End Condition، وإزاي نجيب ال M value for End Condition for girders of Braced Frame. نمرة 3 إن شاء الله Solved Problem 7-2 من بروفيسور ماكورماك، والمسألة داخل فيها بريزد فريم وان بريزد فريم في مسألة واحدة. وبعدين النقطة الرابعة إن شاء الله اللي هي الفرنش ايكويشن فور بريزد فريم، وهي معادلة عشان نجيب الكي بتديني فاليو قريبة من الالاينمنت تشارت، بس الالاينمنت شارت مش واضحة بالنسبة لدقة الأرقام، دي بتدينا value approximate close للكي فاليو المحسوبة عن طريق النوموجراف. نبدأ بإذن الله. دي النقط اللي هي لما جاء عمل النوموجراف قال لك البيهيفير بيورلي الاستيك، يعني المفروض ان العمدان دي تكون في الريجون اللي هو بيخضع للاويرل لو، القانون بتاع باي سكويرد اي اي على الكي ال كل تربيع، في لما يكون الكي ال على الار اكبر من 4.7 جذر التربيع للاي على الاف يلد، زي ما احنا حضراتكم تعرضنا ليها في المرات السابقه. نمرة 2 all members have a constant cross section area, all joints are rigid. النقطة الرابعة for columns inside sway inhibited اللي هو البريزد rotation at opposite ends of the restrained beams or girders are equal in magnitude and opposite in direction. يعني بدل ما المومنت هيلف ورا بعض هيبقى مضاد لبعض. producing single curvature bending، يبقى انت عندك البيندنج مومنت مضاد في الدايركشن و supposed to be equal in magnitude زي ما هنشوف ان شاء الله مع حضراتكم. نمرة 5 ده الانهبيتد فريم، فده اتكلمنا عنه المرة اللي فاتت. بيقول لك stiffness parameter جذر التربيع دي على اي اي for all columns are equal. والبارامترز يعني الاي modulus of elasticity واحد. The joint restraint is distributed to the column above and below the joint in proportion to the EI على ال L، لأن أنت بتجيب سيجما العمود اللي فوق الجوينت والعمود تحت الجوينت، وبالتالي فيما يخص البروبورشن يبقى يعني متناسب مع الدايمنشنز بتاعت العمدان. نمرة 8 all columns buckle simultaneously، يعني بيحصل buckling مش مرتبط ببعضه. نمرة 9 no significant axial compression force exists in the beam or girder، يعني الجردرز او البيم ما فيهاش axial compression force exist. ده الالاينمنت تشارت في سايد سوي انهبيتد اللي هو البريست، زي ما حضراتكم شايفين يبدا من نص وينتهي الى 1، ودي الارقام بتاعته من 0 الى ما لا نهايه، في رقم 50. المعادله بتاعته صعبه شويه زي ما حضراتكم شايفين، عشان تجيب منها الكي دي عمليه مبنيه جدا. ادي الكيرفيتشر اهو سنجل كيرفيتشر جاي من هنا لهنا ولافف تاني، يعني عامل زي الموجه بتلف كده. وبالنسبه للجردر كده ويخش كده وينزل تحت ويطلع فوق، يبقى هو سنجل كيرفيتشر غير الانبريزد فريم اللي هو دبل كيرفيتشر اللي هو بيلف، وكأن انت عندك في النص جوينت بتقلب لك المومنت من بوزيتيف الى نيجاتيف. برضو نفس الكلام اللي اتكلمناه قبل كده، ان البيلد سبورت الجي بتساوي 10 والفيكسد سبورت الجي بتساوي 1. طيب بالنسبة لنفس الموقع اللي هو WWECS Euromass Edu، انا جايب منه كوبي من الالاينمنت تشارت، وده موقع لو حضراتكم ترجعوا ليه بيتضمن محاضرات بطريقة احترافية للكومبريشن ممبرز وباقي العناصر الاخرى من الستيل.
دي الايديال كونديشن، ان انت عندك بيندنج مومنت هنا وبيندنج مومنت معاه في معاه بس ما بيلفش حواليه، يعني بيديك بوزيتيف من هنا، بوزيتيف يعني ديل السهم من تحت كده، يبقى كأن الاثنين ايكوال الماجنتيود واوبوزيت ان دايركشن، ده كلوك وايز والثاني انتي كلوك وايز. فبيقول لك الحاله الكونديشن اللي هي ام بتساوي 1 اللي لما يكون البيندنج ستيفنس 2 اي اي على ال، زي ما اتفقنا المره اللي فاتت ان الجي المعامل اللي هو بتاع الجوينت اللي بجيب منه كي هو بيساوي السميشن بتاع الاي اي على ال العمدان اللي عند الجوينت فوق وتحت على السميشن مضروب في الام في الاي اي على ال للجردر على يمين وشمال الجوينت لو في 2 جردر يمين وشمال، وان الام دي حسب الاند كونديشن ام بتساوي 1 في الايديال كونديشن اللي هي 2 اي اي على ال، لكن لو جاء وحط هنج هنا فايه اللي حصل؟ اللي حصل انه المومنت هنا بيساوي زيرو، بعد ما كان هنا المومنت هنا قد المومنت هنا، المومنت هنا هيبقى في مومنت بس المومنت هنا بيساوي زيرو، وبالتالي بيندك ستيفنس 3 اي اي على ال تربيع، والموديفيكيشن ام هيساوي 1.5 اللي هو الوضع الجديد على الوضع القديم، 3 على 2 ب 1.5. الحاله الاخيره اللي هي لما بيعمل له فيكسيشن يبقى اصبح هنا في مومنت ام والمومنت الثاني ام على 2 كلامبت في الاتجاه المعاكس، هيدي لك بيندنج ستيفنس 4 اي اي على ال، هتقسم الوضع الجديد على الوضع اللي هو بتاع الفورمولا يديك 4 على 2 بيساوي 2. فكأن انت لازم تيجي هنا في المعادله بتاعت الجردر، لكل جردر اذا كان منتهي بنهايه سواء دي او دي، لكل واحد فيهم له معامل الام الخاص بيه بتضرب في الاي اي على ال، وبالتالي قيمه الجي عشان تقدر تخش تشتغل بيها في الجدول هيتم تعديلها. ما تقدرش تاخد الكونديشن دي وتروح داخل حاسب بالطريقه المعتاده بدون ان انت تاخد الام في الحسبان. نبتدي نشوف كل حاله على حاجه. ادي الحاله اللي هي سنجل كيرفيتشر بيندنج، انت عندك 2 بيندنج مومنت، واحد يمين واحد شمال، والاثنين مش في نفس الاتجاه، واحد كلوك وايز واحد انتي كلوك وايز. فاللي بيحصل ايه عشان نجيب السلوب في الجوينت ايه؟ الجوينت ايه اللي هي المفروض بتوصل الجردر بالكولم، فبتاخد مساحه المثلث، مساحه عفوا المستطيل اللي هو بتاع البيندنج مومنت اللي هو بترسم ام ال على اي اي، بتجيب البيندنج مومنت تقسمه على الاي اي وتاخد قيمه البيندنج مومنت، هيبقى لتحت حسب النظام اللي احنا شغالين عليه في مصر ان انت بتاخد البوزيتيف بيندنج مومنت لود لتحت، وبالتالي قيمه الرياكشن هنا هتبقى نص الحمل ده ونص الحمل ده. الرياكشن اوف ذا بيندنج مومنت هو السلوب، وبالتالي يبقى انت عندك ام ال على 2 اي اي وهنا ام ال على 2 اي اي، وده زاويه الدوران، فهتروح لفه الجزء ده اهو اللي هو ده، ادي زاويه الدوران هتروح لفه لان الجوينت دي 90 درجه، فبتروح لفه وراجع للهنج تاني بزيرو. زي ما اتفقنا انه الفورميولا بتاع الكوفيشنت الستيفنس كوفيشنت اللي هي عباره عن ان كي الفا بتساوي الام. هنا عندنا الالفا ايه؟ ام ال على 2 اي اي في الجوينت دي اللي عند العمدان، تغير وضعها بقت ام ال على 2 اي، يبقى اذا الكي فاكتور بتاعها هو ام على الالفا. طب الالفا ام ال على 2 اي اي والام فوق طيروا بعض، 2 اي اي تطلع فوق يبقى عندك 2 اي اي على ال، يبقى هتاخد الام زي ما اتفقنا الوضع الجديد على الوضع المين الاساسي هيبقى واحد لان ده هو الوضع الاساسي. تمام. التطور الجديد ان انت عملت اند جوينت بنت، فالبيندنج مومنت ام هنا اصبح هو لوحده في الميدان، وبالتالي نفس الكيس بتاعتنا ان انت عندك بيندنج مومنت تحت، يبقى هنا المساحه بتاعت البيندنج مومنت دايجرام مقسومه على الاي اي بتساوي نص الام في ال، تلتين لانها قريب منها هتاخد التلتين، النص هيبقى تلت، فبقى عندك السلوب ام ال على 3 اي اي والطرف الثاني ام ال على 6 اي اي. بتاخد السلوب وتعمل علاقه مع البيندنج مومنت وبتجيب منه الكوفيشنت اللي هو البيندنج ستيفنس. بيندنج ستيفنس كوفيشنت ام 2 على الفا، الالفا هنا ام ال اي على 3 اي ام ال على 3 اي اي، الثلاثه تطلع فوق الام يطير مع الام يبقى 3
اي اي على ال اللي هو الكوفيشنت. يبقى نرجع نقول برضو الام الوضع الحالي على الوضع الايه المين، 3 على 2 هيديك 1.5. اخر حاله اللي هي الحاله بتاعه الفيكسيشن، يبقى انت عندك هنا راديو مومنت، ونتيجه الفيكسيشن غصب عنك بيطرق مومنت، لكن عشان السلوب هنا بيساوي 0 والسلوب بتاع الجوينت بيطيروا بعض، فلازم كل ام من هنا يقابلها ام على 2 معاكسه. يبقى كأن ده سوبر بوزيشن. انا يهمني الالفا بتاعت الايه. يبقى انت عندك مثلث هنا ام هنا وعلى الزيرو، والسلوب هنا بتاع الجوينت هو تلتين النص زي ما فاتت ام ال على 3 اي اي. بس هنا النيجاتيف تاني مومنت تحول الى فورس في الاوبوزيت دايركشن، هيدي لك رياكشن بقى دلوقتي بقى تلت. هو مساحه المثلث نص ام على 2 في ال على اي اي. نكتب هنا الاي اي تلتين الكلام ده ام على 4 في تلتين. هتيجي الالفا هنا دي مش مهمه بالنسبه لنا، التلت اللي هي ام ال على 3 مضروبه في الاربعه هديك 12 بام ال على 12. يبقى الالفا فاينل بتاعت الاي تساوي ام ال على 3 اي اي ناقص ام ال على 12 اي اي. هتوحد على 12 يبقى عندك هنا 4 ناقص 1 ب3. يبقى هنا ام بقى عندك ربع ام ال على 4 اي اي. هتيجي تقسم بقى المومنت فيطلع لك 4 اي اي على ال. فالكونديشن بتاعتك 4 على ال 2 يبقى المالتيبليكيشن مومنت بيساوي 2. تعال بقى نشوف الكومنتري. الاي اي اس سي كومنتري بتقول نفس الكلام. adjustment for columns with different end conditions, adjustment for girders with different end condition for side sway inhibited اللي هو البريزد. يقول لك if rotation at the far end of the girder is prevented multiplied by اي اي على جي الممبر ب2. ده في حالة الايه الفيكسيشن اللي اخر حالة تضرب في 2 كده مظبوط. الحالة الثانية if the far end of the girder is bent multiplied اي اي اللي على الجردر في 1.5 ادي 1.5 اللي هو الحالة دي اللي هو الهنج تضرب ام في 1.5. بيكمل بقى بالنسبة للان انهبيتد الكلام اللي احنا قلناه انت تضرب في 2.5، بس الكلام ده ايه مش منطبق معانا في هذا الموضوع. نخش على عتب المسألة ان شاء الله اللي هي مسألة في كتاب بروفيسور ماكورمك 7.2 determine key factor for each of the columns of the frame shown in figure 7.6. Here W section have been tentatively selected for each of the members of the frame and their